ماكو. إرادتي حديدية. اليوم قررت أنام من وقت قبل لا تصير الساعة ب 12، على مود باكر الصبح أقعد مصحصح أروح للدوام. هاو يا معود، هاي شنو هاي يا معود؟ قلت لك فرغ الفيسبوك، ايش بيك؟ نازل ايش قد بوستات جديدة؟ يلا يلا شي. قلت لك فرغ الفيسبوك، ايش بيك؟ نازل ايش قد بوستات جديدة؟ يلا يلا شيلني. بروح ابوك بس اليوم عوفني، يوميا الصبح دا اتاخر على الدوام، ترى والله راح يطردوني. يا معود، هو العمر ايش باقي بيه على مود تقضي نوم؟ خذ لك فرة بالفيسبوك، العب لك رويال كراش، ها قلب شوي باليوتيوب 5 دقائق وسته. ايه وروح خالتك سامسونج، انت يوميا تقشمرني، تقول لي 5 دقائق وتالي 4 5 ساعات انا بلبش بيك. طبعا انت صاير فد غثيث والله، ولا تنجرع، ترى والله هسه اقفل الايكلود مالتك وخليك تفر بذاناتك وخليك فرجة لأمة محمد والله العظيم. هوب هوب يا معود، كل شو ولا الايكلود. ماشي هاي هي، بس كل مو اكثر من دقيقتين. الله لا يوفقك، صارت الساعة ب4، احمد تقول الصبح شي قعدني، الله لا يوفقك ان شاء الله. نايمة الططوة. اوه يا هتلر لقفتك، قاعد تلعب والاسبوع الجاي امتحاناتك، اه يا مشعول. بابا انا ما جاي العب، احنا دروسنا على الايباد وداتك. ولك انا سمعتك تقول اكو عرب بالطيارة يا مشعول. لا ابوي، انا دا ادرس لغة عربية والموضوع عن الطيارة. هذا اكو استاذ عنده قناة على اليوتيوب يشرح لغة عربية بطريقة مبسطة، اذا يعجبك تعال شوف تتأكد بنفسك بوي. اي والله اعطيني خل اشوف. هاك شوف. هنا.